هلو بنات، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير. هذا اول فيديو الي. طبعا هذا القناة مالتي جديد، راح يكون مخصص لمشترياتي فقط والطبخ. ان شاء الله ينال اعجابكم واهلا وسهلا بكم. راح اليوم وصلتني طلبية من شين. طبعا طلبية مثل ما انتم شفتوها كلش كبيرة، وراح اراويكم اياها جزء جزء من عنده حتى انتم تستفادون من عنده. همينة اول حاجة نجي على هذني، اني اخذت القطن والكبسولات مالت الحمام مال الغسيل. طبعا انا عبالي قزاز، طلع مو قزاز وصغير، حجمه اصغر من الواقع، يعني متوقعت هذا حجمه، توقعت كبير بس طلع قصير وصغير، بس حلو حلو cute. يجي قطعتين، هذه القطعة الثانية، بس حلوة. okay، وهاي القطعة الثانية، طلبت اثنين من عندهن. هاي الملابس الداخلية، نفتح واحدة وياكم. هذه يجي هيجي كلش حلو، طلبت اثنين من عنده. وإن شاء الله أكيد من ننتقل على شقتي الجديدة راح أراويكم كل مشترياتي وترتيباتي. أخذت هاي مضرابة همينة على الشحن، كلش حلوة وصغيرونة، تيجي ثلاث قطع، هاي قطعتين وهاي القطعة الثالثة. هاي للبيض، يعني إذا حابة بس تردين صفار البيض أو تردين بياض البيض تيجي وياها همينة. طبعا هي على الشحن، وهاي هي حيل صغيرة، شكلها تقريبا بحجم الشف، بس cute. هاي من بيها دقمة كلش زين، شحن مالها، هاي شاحنة صغيرة وياها، كلش حلوة ما شاء الله. وعلى الشحن تفيدنا احنا هنا بأوروبا، أهم شي ماكو كهرباء. طلبت هواي شغلات نواعم وشغلات كبيرة، هاويكم وياهن وحدة وحدة إن شاء الله. وهاي حافظة الخضروات، هذه حجمها وايد حلو، صح صغيرة بس مفيدة، كافية وزايدة، منها تحطون المي، شكلها حلو. لا بالثلاجة هنا. هاي أخذت لي النعناع للشمل كمينة، أخذت واحدة قلت أجربها أشوفها إذا عجبني أطلب، وفعلا طلبت الثانية همينة. وطلبت هذا يجي مثل الدريل اللي هو مال جسم، كلش حلو كلش مفيد. طبعا أنا جربته، هذا شكله يصير هيجي همينة على الشحن، كلش مفيد كلش مساج. أخذت هذا همينة للحمام، هذا أشوف وياه هيجي بس ما أعرف من دا ينفتح. والله ما أدري من دا ينفتح، راح أحاول أشد هيجي. هذا هيجي شكله يكون، هذا ينحط على بحايط الحمام، يتلصق عمود الظهر، أو تقدرون تحطونه بالقاع وتنظفون عفوا رجليناتكم به. هاي كلش عجبتني وما توقعت لهالدرجة هي. طبعا هاي ثاني مرة أنا أطلب من عنده، طلبت لون الأزرق وهسه لون الأصفر. هنا تحطون الأدوية، وهنا خزانة للمي تفيد في الطريق للسفر. من أخذتها لأن أني دائما أستخدم هواية أدوية. أخذت هذا للشعر، فروة الرأس، أفتحها وياكم. طبعا أنا فاتحتها الأوردر قبلكم، قبل أشوفكم إياها، بس كل شغلات ما فاتحتها من العلاقة مالته. هاي حيل حلو ويابس. واشتريت من هاي قطعتين، هاي وحدة وهاي وحدة ثانية. راح افتح هاي وياكم، انا already فاتحته. الغلاف والتغليف فد شي روعة، شوفوا ايش قد حلو، wow. طبعا هو مو قزيز. هاي شنو؟ باعوا ايش قد حلو، يجنن يجنن حرفيا، يعني يفيد. شوفوا ايش قد حلو ما شاء الله، wow ايش قد حلو، يجنن يجنن وكبير. يعني اكو شغلات توقعتها راح تجيني صغيرة اجتني كبيرة، وشغلات اللي توقعتها كبيرة اجتني كلش عنونيات، يعني صغرهن، يعني كنت اضحك من شفته والله من الصدمة. المهم هذا مثلا عندكم مين مع بالي مكسور اخترعت. هذا مثلا عندكم شاحنة، روس مال شواحن، هاي كلها يلمن هنا، يعني احسن ما مطشرات ويتكسرن. زين طلبت اثنين من عندهن. وهاي همين طلبت الفرشة. اني ما اسيطر اغسل الگلاص، داخل الگلاص دائما يصير بيه صفار او لبن، وهاي انا اتضايق من عنده بصراحة، اذبه واشتري الثاني، مصرف زايد. والدوالي همينه ما اقدر ادخل ايدي بعمق وانظفه، فجبت هاي البلاستيك تصير السيليكونية، تجنن حرفيا، يعني متوقعت quality مالته لهالدرجة زين، وسعره كلش رمزي، بس الحمد لله والشكر. اكو شغلات خاصة يعني أنا مو بسهولة أقدر أسوي الشغلة، تعرفون الوضع. هاي بعد كلش حلوة وكبيرة همينة، هاي للتنظيف. وهاي القطعة الثانية مثل ما قلت لكم، هاي ثاني قطعة. وهذا هسه همينة راح افتحها وياكم. طبعا هاي تعلاقة للحمامات، للملابس الداخلية، للجواريبات، مثلا عندك خاوليات ما تنظيف تغسلينه وتعلقي بيهن. راح اطلعه وياكم، انا فتحته، يجي وياه هذا، sorry، هذا يجي وياه لاصق، ويجي طبعا براغي اكيد. راح احط وحده وحده. شوفوا بنات، هذا هيك يجي، هذا هيك يتعلق، okay، او هيك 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 هيك، okay، هيك يتعلق مثلا على جدار الحمام. يا ريت واضح عندكم، هيك يتعلق على جدار الحمام، okay، ايه هيك يتعلق، تمام. ويجي من جوا مثلا هيك من هنا مثل شو اسمه، احكي وياي، حلقات متعلقين بيهن، يمكن بالمقلوب يطالع لكم بالتصوير عبات مايل، بس ما عليه. المهم الفكرة من هنا هسه راويكم يجي وياه من حلقاته. هاي تقدرون تدقونه بالبسامير او تلصقونه ويا لاصق على اساس يلزق. انا ما اوثق باللواصق مالتهم بصراحة. هاي يجي 26 قطعة مالاته. خليني اراويكم واحدة من عندهم قبل لا يتخربطن. شوفوا هذا يجن وياه 26 وحدة. هاي تفتحينه وتحطين الملابس الداخلية أو الخاوليات، هذا كلش مفيد. يعني أنا هواي اشتريت شغلات الحمد لله مفيدة بالنسبة لي، حيل مفيدة. وهاي الشغلتين يعني كلش حلوات ومفيدات. طبعا أنا عندي وحدة مستعملتها، راح أراويكم شلون أستخدمه. وهذني اثنين ضامتي للاحتياط، okay. هذا بنات، هاي أنا عندي جبته لكم. يجي من هنا منبل مثل الإبرة، يعني مثلا هسه هاي عندي مالتي الشاحنة، sorry السماعة، هذا من هنا يتنظف بيه، تمام، هيك يتنظف عليه كيف. بعدين بيها فرشة من هنا تجي، فرشة رصاصية تشوفوها هيك تنكنس بيه، okay، وخلص. هاي بالنسبة لهاي الجهة. بيها الجهة الثانية اللي هي تجي هيك مثل الاسفنجة، وهاي هيك يتنظفوها بيه، يتنظف بيها الداخل مالته، زين. وفورا شحنوها، ما اعرف ليش اني مالتي شاحنة جزئين قديمة، العفو السماعة، فاني اول ما انظفها اشحنها. اني هي هسه حاليا نظيفة. هاي مالتي انا مستخدمتها، فحبيت اراويكم اياها تستفادون من عندها ان شاء الله. Okay، واشتريت بعد اخر شغلتين وحيل حبيتهن. زين، اللي هي هذني شغلتين او ثلاث شغلات يمكن، اي ثلاث شغلات، استغفر الله. فهذا مال عسل، مال honey، يجنن. شوف حتى كبير، هاي من تدوسون دقمة من ينزل العسل. زين، ويجي وياه هاي مثل الكاسة، هاي الكاسة مالته، هاي هيك يطبق، قد حلو، حتى يعني حجمه حلو. ترى كنت توقعته يعني أصغر، بس أجى يعني شوية أكبر، الحمد لله. المشكلة SHEIN يعني غلاظهم كلش حلوة وتوصيلهم سريع، يعني مدة أسبوع وإنه يمك. هاي بالنسبة إحنا إلنا كمقاطعة، يعني هم دا أحكي. زين، ونفس الوقت لو شوية غلاظهم يعني شوية حجمه أكبر شوية، يعني والله أنصدم من النعومة مالتهم. شوفوا هذا اشتريته، يجي براغي، نفس الوقت يجي وياه هاي النونو مالته. هذا يجي دانافيس، وهذني براغي صغار للساعات، للنظارات، دائما يوقعن او ينعوج النظارة، حرامات ونذبهن. زين، هسه بعد ماكو ذب، تصليح. كلش حلو رغم صغره، يعني والله لو تشوفونه بالحقيقة تخترعون مال نونو. فاشكت، رغم هي 120 قطعة بيها، 120 برغي ونت، بس صغير، يلا مفيد، صغير بس مفيد. Okay، عندكم هسه هذا مشر مال حبل، هذا هم من ايضا اريد احطه بالحمام شلون هذاك، بس هذا يجي حبل. باعوا، بهذا الجهاز مالته وبيه هذا، ونفس الوقت همينه على البراغي يتركب. خل اراويكم اياه، ما عندنا شي. البراغي مالته يجي وياه. هذا مثلا، هذا يجي هيك بهاي الجهة، مثلا تدقينه الجهة الأمامية مالته تدقون. هذا طبعا كلش كبير ما شاء الله، wow، بعد جمال، لازم تبدو مقلوب، يعني بعد جمال، بعد لطافة، يعني SHEIN، يعني شكرا لكم والله جد شكرا. هاي هيجي بنات يتعلق هيجي من الأمام مالته قباله، هذا ينحط ويشيل 12 كيلو همينه. يعني كل الشغلات مفيدة، وإن شاء الله عندي بعد بضاعتين همينة طالبتهم، بإذن الله تعالى راح أصور لكم إياه. وشكرا لكم وطولت عليكم، مع السلامة. وأخذت هذا الحافظة همينة، هاي المعجون الأسنان، الفرشة مالت الأسنان همينة للسفر وللطريق، المحافظات دائما أزور أقربائي. وأخذت هذا يصير مثل المحقان صغير بلاستيك، اثنين قطعتين بي هذا يجي. وهاي أخذت اللاصق همينة، لاصق أمامي، يعني من الجهتين يتلصق بيه. بعدني ما مجربته بصراحة، إن شاء الله يطلع زين. وهاي الفرشة مالت الحايط، بس بعدني ما مجربتها ولا فاتحتها همينة. وهذا المشط حيل صغير، شكل مو طبيعي الصغورة مالته. وقطع التليفون، طبعا انا ما طلبت هذا اللون، طلبت لون اسود، اجاني لون صاصر فاتح، بس ما عليه هم حلو. القطعة الثانية من البلاستيك، وهذا ال roll اللي ينكتب عليه، وهذا القلم يجي وياه. طلبت هم من قطعتين يسوون عليه عروضات، كلش مفيد. هذا هو، هذا القلم مالته هم يجي وياه. وهاي براشة، هاي افتح لكم اياها، انا اريد استخدمها الصراحة. اكو شغلات ما راح استخدمها ان شاء الله، بس على بشقتي الجديدة باذن الله. هاي wow cute، wow كلش حلوة quality مالته. وهاي الثانية مثل ما قلت لكم، تمام. وسيليكون للفرن، كلش صغير بشكل، بس كافي عليه، كافي، يعني ما راح ارجعه. هذه للكاسات منظمة مال المطبخ. ان شاء الله شوف احط، لان انا هنا عايشة بهايم فما اقدر، انا مشترك مو بكيفي. وهاي للمواعين، ما اعرف ذاك المواعين، ايه هذا للمواعين صحون، وهاي للكاسات. اثنين جبت لين كافي علي. تمام. واكثر شي عجبني بالطلبية هي هاي مال كبة، وان شاء الله راح اسوي كبة واجربها، واكيد راح اصور لكم النتيجة، وان شاء الله تكون خير. هواي مدحوا بيها، هواي هواي، قلت اخلي اجربها بما انه انا ما اسيطر اسوي كبة، بس ان شاء الله هاي راح تنقذني، لان انا من عشاق الكبب بصراحة. وهاي ساعة مال بيبيات كلش حلو، بسيطة عادية هي. وعندكم هذا بنات كلش كلش مفيد، هذا للمشط توخرون بيه الشعر، كلش مفيد. طبعا هاي يعني ثالث مرة اطلب من عنده، كلش مفيد، حتى ما يخاف، ترى انا دا اطلب حتى اكون ناس يعني موصيني عليهم ودا اجيب لهم اياه. okay، وهذا مال ابل شاحنة، هاي كلكم تعرفونه اكيد، مال الاكل، كيس يغطي بيه الاكل، صحن مثلا اكل، مثلا صحن فطائر، صحن رقي، اي شي يبقى زايد حتى يخرب نغطيه بهذا ونحطه بالثلاجة او على سطحه. okay، هذا النونو الصغير، هذا التعلاقة مالت ماكينة الحلاقة الصغيرة تجي دائما توقع بالقاع وتصير تتلوث هاي. انا مثلا جبت هذا حتى اعلقها هيك مثلا واحط وياها ماكينة الحلاقة ان شاء الله. وهاي اكياس خاصة للاذان، حتى واحد من يسبح يصير التهاب باذاني ويدخل بيه الماي. كلش حلو هذا الشي، حيل حبيته. okay. وهاي القطعة الثانية، قلت لكم راح يجي قطعتين. okay. وطلبت هذا، هاي تصير جنطة خاصة فقط للأوراق. okay، طلبت اثنين، يعني كلش نقذتني بصراحة. أنا عندي ثلاث جنط أوراق، يعني عايشين بأوروبا وعايشين بألمانيا يحسون بمعاناتنا إحنا ويا الأوراق، يعني حرفيا الأوراق، البيت عبارة عن أوراق وخلصنا.